السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا شخص في أحد المطاعم طلب مجموعة من الطلبات، وكان هو وعائلته لما قدمت الطلبات وجد في واحدة من الوجبات وجد حشرة. طبعا تقدم إدارة المطعم بشكوى على الحشرة اللي وجدها في الطعام وطلب تعويض، والإدارة في نفس الوقت قالت لا تتقدم بأي شكوى لأي جهة من الجهات المعنية. مر اليوم واليومين بعدها تواصل مع الإدارة، قالوا ايش صار عليكم انتم ما عوضتوني؟ قالوا وش التعويض اللي تبغى؟ أرسل لهم رسالة أبغى التعويض مبلغ وقدره كذا وكذا وكذا. طبعا إدارة المطعم قالت انتظر وبنرفع طلبك للإدارة اللي يعمدوننا بدفع المبلغ لك، أهم شيء لا تتقدم بأي شكوى لأي جهة من الجهات المعنية حتى لا نتضرر، أما الوجبة كذلك بنعوضك عنها والمبلغ المالي إن شاء الله بيصلك، ونتواصل مع الإدارة ومسؤولي الحسابات إلى غير ذلك من الكلام من المطعم. بعد أيام تفاجأ هذا الشخص بدعوى عجيبة ما مر عليه مثل هذه الدعوة، دعوة ابتزاز مقام عليه من الشرطة وأحيلت للنيابة العامة. ما هي هذه الدعوة؟ الدعوة أنك ابتزيت المطعم، أنك إذا ما تقدمت بالتعويض فإني سأقوم بالشكوى ضدك، أي صاحب المطعم أو المطعم نفسه. فهذا يدعي أنه وقع عليه الابتزاز عليه وعلى أصحاب المطعم. طبعا الشخص تفاجأ وانبهر، يقول إنكم أنتم اللي عرضتوا علي التعويض وأنتم اللي طلبتم مني إني ما تقدم لأي شكوى للجهات المعنية، كيف أن الدعوة تكون دعوة ابتزاز؟ طبعا من الغرابة أن دعوى الابتزاز العادة دائما تكون فيما يخص العرض، ما تعودنا أن دعوى الابتزاز تكون في أمور مالية أو أمور في تعويض على أكل وطعام ونحو ذلك مما سمعتم في هذه القصة. طبعا الواقع أن الدعوة وصلت إلى المحكمة الجزائية بالفعل، والنيابة أصدرت اتهام لهذا الشخص بأنه قام بالابتزاز للوصول إلى مبلغ مالي وقدره كذا وكذا وكذا. طبعا تتساءلون هل هذا التصرف تصرف صحيح أو لا؟ في وجهة نظري القانونية أن تصرف الشخص هذا تصرف خاطئ. لماذا؟ ما وقع من المطعم هذا خلل وحق عام ينبغي التعزير أو التأديب عليه أو إيقاع العقوبة النظامية سواء من البلدية أو الجهة المختصة. كون أنك تتقاضى على هذا الخطأ مبلغ مالي، هذا قد يكون في شيء من خيانة الأمانة أو في شيء من التفريط أو نقول في شيء من الاستغلال. فلا يجوز لك شرعا أنك ترى مخالفة وتتقاضى على هذه المخالفة أو عدم إبلاغك عن هذه المخالفة مبلغ مالي. هذا من تضييع الحقوق، وهذا من التعاون على الظلم والعدوان. لذلك لو رأيت أي شخص مخالف أو ضبطت مخالفة على أحد الأشخاص، لا يمكن أن تستغل هذه المخالفة لصالحك أو لحسابك الخاص. هذه المخالفة إنما تستغلها الجهات المعنية لإيقاع العقوبة بالشكل الصحيح. الخلاصة لا يمكن لك أن تطالب بمبلغ مالي على حق عام وقع ولم تتضرر منه. طبعا البعض يقول طيب أنا وقع علي ضرر نفسي، نقول كم الضرر النفسي؟ ضرر نفسي 10,000 ريال أو 20,000 ريال، هذا كلام فاضي كلام باطل. يعني ليس كل ضرر يقدر له مبالغ كبيرة وينظر أنه شيء عظيم، يقدر الضرر بقدره. يعني وجبة تلفت أو وجبة فيها حشرة ترك تعوض عن الوجبة فقط، وهذا مقتضى الشرع. أما الأمور النفسية ونسمع بالأحكام المستوردة وصدر في محكمة كذا في دولة كذا حكم بتعويض 10,000 ريال ولا 50,000 ريال، هذا لا يصح شرعا ولا نظاما. هذا ممكن يكون في الحق العام تصدر عقوبات، لكن كل شخص يجد خلل يتقاضى على هذا الخلل مبالغ كبيرة، هذه أصبحت مرابحة وليست تعويضا عن الضرر الواقع. لذلك لابد أن نكون وسطا وعدلا بين الجافي والغالي. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.